سيدنا صالح الأزدي ابن سيد زاهد رحمه الله وقرأ الفاتحة مع الصراط والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد بسم الله لم يلد ولم يولد أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد بسم الله لم يلد ولم يولد أحد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رحمة للعالمين، السلام عليك يا محمد بن عبد الله ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا أئمة الهدى، السلام عليكم يا أهل النجوى، السلام عليكم يا أهل التقوى، السلام عليكم يا أئمة الهدى ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان من فتن الزمان وشرور الزمان ومن نزول البلاء. السلام عليك يا مظهر الإيمان سيدي، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك واجعلنا من أنصارك وأعوانك ورحمة الله وبركاته.